السلام عليكم، جيسبر كو فوزالي بيان. المهم في هاد لا فيديو ان شاء الله غنشوفوا لي بيبتيد، غنشوفوا بزاف ديال لي شوز كي سون تري امبورطونت، وغنكملوا ان شاء الله على لا فيديو اللي شفنا قبل ديال لي بروتين. ونبداو على بركه الله نوتخ فيديو باغ ديفينيسيون. الوغ لي بيبتيد هما دي كومبوزي ناتشيريل ولا سانتيتيك اللي كيجيو لنا من لونشانمون ديال لي زاسيد اميني، وكيكونوا هاد لي بيبتيد كيكونوا هيدروسوليبل. ولي بيبتيد كنكلاسيوهم اون دو كاتيجوري. عندنا لي زوليغوبيبتيد اللي كيتكونوا من جوج حتى دي اسيد اميني، ولي بولي بيبتيد اللي كيتكونوا من 11 اسيد اميني ا 100 اسيد اميني. بالنسبه كما كتشوفوا هنايا عندنا واحد لاسيد اميني افيك ان اسيد اميني افيك ان اوتر اسيد اميني. لي زون بيبتيديك اللي غتوقع ما بين كربون والازوت، و ابخي كوندونساسيون غيعطينا واحد دي بيبتيد اللي مكون من دوز اسيد اميني اللي هما ليي باغ ليزون بيبتيديك. الوغ البروبريتي ديال لي بيبتيد، الوغ باغ اكزومبل بحال لاكتيفيتي ايبوغليسيميونت اللي كيديرها الانسولين اللي كيتكون من 51 اسيد اميني وجوج ديال لي شين. عندنا لا بروميير شين اللي هي اون جون ولا دوزيام شين اللي هي اون بلو. عندنا لاكتيفيتي هيبرغليسيميونت اللي كيدير لنا الجليكاغون اللي كيتكون من 29 اسيد اميني، وعندنا الجليطاسيون اللي كيتكون من 3 اسيد اميني اللي كيلعب واحد الدور كبير في الميتابوليزم، سيرتو الميتابوليزم ديال الباراسيتامول. الوغ بروبريتي د لا ليزون بيبتيديك، عندنا لابسوربسيون ليزون بيبتيديك كتابسوربي في في اونتر 180 اي 200 نانومتر. وعندنا تيست دو بيوري هو واحد التيست اللي كيكاركتيريزي لينا لا بريزونس دي ليزون بيبتيديك اللي هما كتكون ما بين الكربون والازوت. والبيوري est un composé obtenu par condensation de deux molécules d'IRE. يعني البيوري كيجينا من الكوندونساسيون ديال جوج موليكول ديال الإيري. وفي لي كونديسيون نورمال دو تمبيراتور اي بريسيون هاد البيوري كيكون سوليد او بلون يعني قاصح وابيض، سوليبل دون لو شوك يعني شود، يعني كيكون سوليبل في الماء سخون، وكيوقع ليه لا ديكومبوزيسيون ا ان تمبيراتور دو 180 ما بين واحد تمبيراتور دو 186 و 189 دوغري سيلسيوس. الوغ نبقاو في التيست دو بيوري، وهاد الرياكسيون كما قلت لكم كيكاركتيريزي لي ليزون بيبتيديك. والبيوري كيجينا من الكوندنساسيون ديال جوج دو موليكول ديال اون بريزونس دو كويفر كيعطينا البيوري. وكما قلت لكم هاد البيوري كيكاركتيريزينا لا ليزون بيبتيديك وكيتابليكا دون لاناليز كاليتاتيف، يعني كنبغيو نعرفوا به مثلا لي ليزون بيبتيديك اللي كاينين، واش كاينين دي ليزون بيبتيديك في داك البيبتيد. مثلا عندنا باغ اكزومبل ولا خاص كاين واحد الكونديسيون ان هذاك البيبتيد اللي يكون عندنا خاص يكون فيه او موان 4 اسيد اميني باش نحصلوا على 3 ديال لي ليزون بيبتيديك. بالنسبه للبروتوكول كيفاش كنديروا هاد التيست دو بيوري، في واحد سوليسيون ديال سوليسيون بيبتيديك كيكون عندنا مثلا واحد سوليسيون فيه واحد البيبتيد ولا فيه بليزيور بيبتيد. مثلا باغ اكزومبل البيبتيد ديالنا فيه بزاف منه والبي اش كيكون كيساوي 7، كناجوتيو ليدروكسيد دو صوديوم والسلفات دو كويفر. الا كان عندنا مثلا باغ اكزومبل الا كان عندنا بريزونس دي ليزون بيبتيديك كيكون عندنا لو تيست بوزيتيف وكتولي عندنا واحد الكولور فيوليت ولا غوز كتبان لينا. الوغ بالنسبه للكليفاج دو ليزون بيبتيديك عندنا الشيميك، الكليفاج شيميك كيكون باغ اكزومبل بلا سي ال بلا نواش بليدرازين. بالنسبه للرياكسيون ديدرازين كيكون من البيبتيد كيكون عندنا واحد البيبتيد كنزيدو عليه ليدرازين. هذاك ليدرازين كيفيكسي لنا داك لاسيد اميني كيوقع لنا ليبيراسيون ديال واحد لاسيد اميني والغيست ديال البيبتيد. وكاينين الميثود انزيماتيك اللي هو سيفتيليسين والبروناز. بالنسبه نبقاو في الكليفاج ديال ليزون بيبتيديك عندنا لي رياكتيف اللي كيديروا لنا الكليفاج ديال ليزون بيبتيديك. عندنا البرومور دو سيانوجين اللي كيدير لنا الكليفاج ديال ليزون بيبتيديك اللي كتكون من مورا الميثيونين. عندنا بزاف ديال لي رياكتيف بحال ليدروكسيلامين اللي كيدير لنا الكليفاج ديال لي ليزون اللي كتكون من مورا لاسباراجين ومن ولا فاش كيكون عندنا الجليطامين هو في البوزيسيون بليس ان، يعني كيكون عندنا لاسيد اميني قبلو وكيكون اللي موراه هو الجليطامين اكسيتيرا ديال لي رياكتيف. عندنا لي زونزيم اللي كنقدروا حتى هما نستعملوهم. عندنا التريبسين اللي كيقطع لنا قدام الليزين والارجينين.
عندنا البيبسين اللي كيقطع في لي زاسيد اميني اللي كيكونوا من قدامهم في البوزيسيون بليس 1، اللوسين ليزولوسين اكسيتيرا. بالنسبه كيفاش كنديتيرمينو لي زاسيد اميني اللي كيكونوا في بوزيسيون انترمينال. عندنا بليزيور ميثود. عندنا لا ميثود دو سانجل باغ لا دينيتروفليوروبنزين. هاد دينيتروفليوروبنزين كيدير لنا فيكساسيون ديال داك لاسيد اميني اللي كيكون في البوزيسيون انترمينال، كيدير لنا هاد دي ان بي كيتفيكسا فيه لاسيد اميني انترمينال وكيليبر لنا الغيست ديال البيبتيد. عندنا الرياكسيون دي دمان. هاد الرياكسيون دي دمان حتى هو كيدير لنا ليبيراسيون ديال لاسيد اميني اللي كيكون اون بوزيسيون انترمينال. وعندنا لا دونسيلاسيون اللي كنخدموا باغ لا دونسيل، حتى هو كيدير لنا ليبيراسيون ديال لاسيد اميني اللي كيكون اون بوزيسيون انترمينال. الوغ هاد لي ميثود فين كينفعوكم؟ كيعطيكم مثلا فور اكزومبل في ليكزارسيس كيقول لك مثلا درنا التريتمون مثلا، ولا درنا هاد الميثود هادي وعطانا هاد لاسيد اميني وهاد لاسيد اميني، الوغ كتعرف انت بان راه هذا هو اللي كاين في الانترمينال، هذا هو اللي كاين حنا غنشوفوا مع السي تيرمينال حتى هما. كتولي عارف مثلا باش تعرف لونشيرمون، حيت في هاد ليكزارسيس شنو كيعطيك مثلا كيقول لك عطيني لا ستركتير ديال البيبتيد. كيقول لك عندنا مثلا واحد البيبتيد درنا التريتمون بهادي، درنا التريتمون بهادي، درنا التريتمون بهادي، باش انت تقدر تعرف لا ستركتير ديال البيبتيد. الوغ عندنا لي زامينو بيبتيداز اللي هما دي زونزيم سبيسيفيك اللي كيهيدروليزيو لا ليزيون بيبتيديك impliquant l'acide aminé interminal, par exemple, comme vous voyez dans ce schéma. وبالنسبة للديتيرميناسيون de l'acide aminé en position C-terminale, عندنا la méthode chimique, عندنا traitement par le brohydrure de lithium. هذا كيدير لنا ليبيراسيون ديال لاسيد اميني اللي كيكون اون بوزيسيون سي تيرمينال، يعني كيكون على اليمين. لاسيد اميني اللي كيكون الاخر على اليمين كيدير لنا ليبيراسيون ديالو. وعندنا ليدرازينوليز، هذا باغ فورماسيون ديدرازيد كيدير لنا حتى هو ليبيراسيون ديال لاسيد اميني اللي كيكون اون سي تيرمينال. الوغ كما قلت لكم هاد لي ميثود كينفعوكم باش تعرفوا لا سيكونساج ديال لي زاسيد اميني. وعندنا الميثود انزيماتيك، عندنا لا كاربوكسي بيبتيداز اللي كيكوبيو لي زون سي تيرمينال. فبالنسبه لا كاربوكسي بيبتيداز كيكوبي لي ليزون سي تيرمينال سوف سيل دو غليكوكول اي دي زاسيد اميني بازيك، ا كونديسيون خاص ما يكونش عندنا البرولين وواحد لاسيد اميني خاصو ما يكونش في البوزيسيون اللي قبل. بحال مثلا سي تيرمينال كيكون عندنا لاسيد اميني سي تيرمينال خاص قبله ما يكونش البرولين، ما يكونش عندنا البرولين، او الا كان عندنا البرولين ما يوقعش لنا الكليفاج. وعندنا الكاربوكسي بيبتيداز بي اللي كيدير لنا لا ليبيراسيون ديال لي زاسيد اميني بازيك، ا كونديسيون خاص ما يكونش عندنا البرولين ما يكونش في البوزيسيون اللي قبل من السي تيرمينال. وعندنا لا بيبسين اي لا بابين، هما دي زونزيم اللي هما بو سبيسيفيك وكيديروا و سون اي سون سيرتو يوتيليزي كوم اون دو بيبتيداز، يعني كيقطعوا لنا الوسط. الوغ بالنسبه للكليفاج وبرومور دو سيانوجين، الوغ هذا البرومور دو سيانوجين كنستعملوه باش نديرو السيكونساج ديال لي بروتيين وكيكليفي سبيسيفيكمون كما قلت قبل توت لي ليزون بيبتيديك اللي كتكون من مورا الميثيونين. كوم فو فوايي ها هو البرومور دو سيانوجين كيكليفي مورا الميثيونين، تريبسين كيكليفي مورا ليزين ومورا لارجينين اكسيتيرا. الوغ بالنسبه كما شفنا هذاكشي كامل ديتيرميناسيون ديال لا سيكونس ديال البيبتيد ديال واحد البيبتيد اولا واحد البروتيين. الوغ في الاول واش كنديرو ريدكسيون دي بون دي سيلفير، حيت كيكون عندنا لي بون دي سيلفير سوا غادي يكونوا بون انتر شان، يعني ما بين مثلا باغ اكزومبل عندنا دو شان وكيكونوا ليي بار دي بون دي سيلفير، او لا بون انتر شان يعني كيكونوا في لاشان ديالنا ديال لاشان بيبتيديك، يعني البيبتيد كيكونوا عندنا دي بون دي سيلفير. من بعد كتجينا ديتيرميناسيون دو لا كومبوزيسيون اون اسيد اميني، كيوقع كنديرو ليدروليز توتال وكنديرو لا كروماتوغرافي سيركوشمانس. هاد الكروماتوغرافي سيركوشمان كنديرو لها لا ريفيلاسيون باغ لا نينيدرين وكنديرو ليليسيون اي لي نقدروا نديرو ليدونتيفيكاسيون ديال ريزيدي سي تيرمينال، يعني باغ كيما شفنا باغ اكزومبل كاربوكسي بيبتيداز وكاع لي ميثود اللي شفنا. Détermination des résidus interminales par des aminopeptidases, réaction de Sanger, l'acylation, sulfonation, etc.
وعندنا كليفاج سبيسيفيك بار لو برومور دو سيانوجين ولا دي زاجون شيميك و انزيماتيك، وعندنا السيكونساج باغ لا ميثود ديدمان. الو وصلنا لافان ديال هاد لا فيديو. المهم ما تنساوش تجيو عندي الفيسبوك والانستغرام، وما تنساوش تابونو في اليوتيوب باش يوصلكم في لاشين ديالي سير يوتيوب باش يوصلكم جديد ان شاء الله. ولا شفتوا بان الفيديو فيه دي انفورماسيون اللي هما ايتيل، ما تنسوش تبارطاجيوه مع صحابكم، وتهلاو حتى الفيديو اخر ان شاء الله.